دابا اللي كاينين في السبيطار، وولد بنتي هو منهم، دري واحد عنده 17 عام وكان هذيك الخبزة العجيبة البارح مع 5 العشيه، وراه ولدي غادي يموت هنا في السبيطار وما كاينش اللي قابلهم وما كاينش وليدي والو. الدري راه سير يموت لينا وولاد الشعب كاملين، وحنا كنشكروكم على هادشي اللي كديروا وهادشي اللي كتساعدونا ودولنا مع الطبه باش يساعدوا لينا ولاد 20 ضحية 20. ها والو جنا دابا ولدي مع شي 7:30. 20 واحد اللي كاين. يا 20 واحد وليدي سويرتي غادي يعيشوا الدراري. وقع هادشي؟ وقع في قيصرية ديال سباته، قيصرية ديال سباته. شنو كلاو؟ كلاو هذيك الخبزة العجيبة ولا يلا ولا دابا شي شهر ونص ولا عندنا تما في القيصريه الدراري كل البارح مع 5 العشية كان ولد بنتي والاخرين الله اعلم وليدي. الحالة ديال ولد بنتي سويرتي يعيش ولد بنتي راه هو في بيد الله، في يد الله وليدي. من الصباح هو كيتوفى كيتقطع، جبناه هنايا في حاله لا يرثى لها. هادشي كامل راه كاين اكثر من 20 واحد اللي كاين دابا بالتسمم، اكثر من 21 شحال عدد ديال الصباح كلشي تهلك. وشي حاجة اللي غتقول طبع حتى اخر لحظة كاين اللي مشى لمحل وعاودوا عيطوا عليهم رجعوا يلاه دخلوا دابا. هو الاخ ديالي دابا دخلوا ينعس كنشوفوا واحد وصلوا 21 حاله منهم الدراري ديال ولاد الدرب في القيصريه bloc 1 و bloc 2، كلاو عند واحد مول المحل هادشي ديال الخبزة العجيبة، والبارح كلاوها بالليل واليوم تصابوا بالتسمم كلهم الدراري. هنا جناهم les urgences كلهم كرشهم كلهم المسرار ديالهم بغى يتقطع، ودابا راهما داخلين الانعاش. قال لك الساعة لما سولنا واحد الطبيب قال لك 6 في الانعاش والاخرين راه باقي في les urgences، وحنا كنتسناو واش غيديروا معاهم. هادشي اللي كاين. هما راه كلاو ديك الخبزة العجيبة، كلاو عنده قال لك الخبزة العجيبة، هادشي اللي صوتهم قال لك لينا عنده الخبزة العجيبة. المهم واحد الدري ديما كياكلوا عنده، ديما كياكلوا عنده.